الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. انتفاضة الياسمين التي كسر بها الشعب التونسي قيود الظلم والقمع كسروا بها أيضا قضبان النفي، وها هم أبناء تونس يتوافدون إلى بلدهم الحبيب يلتمسون دفء أحضان أحبائهم بعد طول غياب. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي ولا بد للقيد أن ينكسر. تونس خضرة، تونس حرة، تونس الشهيد محمد البوعزيزي الذي سيبقى اسمه واسم عشرات من الشهداء خالدين في تاريخ تونس وربما الأمة العربية. لكنني أعيدكم بأننا سنكون قريبا جدا في تونس. أنا بتنفس حرية ما تقطع عني الهوى لا تزيد كتير علي مثل أي إنسان أجنبي غريب الزمن. حرية ما تقطع عني الهوى لا تزيد كتير علي أحسن ما نوقع سوا ما بتقدر أبدا تلغيني. غسان بن جدو 21 عاما من النفي يعود اليوم ليطأ أرض حبيبته ويقبل ترابها. فبماذا يمكن أن تتلفظ شفاهه؟ وكم ستعتب عليه أرض تونس الخضراء التي طالما حرمت من أعز أبنائها؟ أنا أعتقد أنه هذا يوم تاريخي في حياتي الشخصية أولا، لأنه منذ 21 عاما أنا لم أستطع أن أزور بلدي الحبيب تونس. أنا كان هناك بلد آخر احتضنني اسمه لبنان. لبنان هذا البلد العظيم الشامخ، شعبه الكبير أيضا احتضنني منحي جنسيته. ولكن أنا الأسبوع الماضي رفعت شعار تونس الخضراء تونس الحرة، واليوم أقول وأؤكد تونس خضراء تونس حلوة تونس حرة، وأنا أفخر بها وشاكر للنيو تي في هذه القناة أيضا، القناة الكبيرة والقناة المناظرة والقناة الصامدة والقناة التي وقفت دائما إلى جانب الأحرار في لبنان وفي العالم العربي، فأن تكون أيضا نيو تي في موجودة في مطار تونس قرطاج الدولي. قصة نفي بن جدو وغيابه القسري حصلت إبان حكم الرئيس زين العابدين بن علي، وانتهت بعد الثورة الشعبية التاريخية. شوفي يا هالحرية دموع الفرح المنسية غالي عليكم وعلي النصر اللي صار. غسان بن جدو هنيئا رجوعك إلى أرضك الحرة. من عنا انكتب تاريخ